السلام عليكم ورحمة الله. الزلف الأول مرحبا سيسون ارتزرت المغرب ياتي السنة يهدرون استمازيغتا لهلاك ثزمرت لهلاك لوقايا مثل النمم وكي غاهل يتسد الخميس نهضرد في خيرا الهلاك ود نسيا نفهم يعني الهلاك كي وكذا مثلا دكتور محمد جودي الساقي يعني نختار يوم الهلاك يتمسى طاس إيغوردان ذي الهلاك يعني وقاذ يتطفن يعني تسوفرين خاصة ذي ثمورث الجزائر عند دولاش يعني الإمكانيات باش هذا فن يعني هذا عايشين ثم عيشت يلهان ثم عيشت أن زمرنا تفغن أرفارا الهلاك كي قرناس زيرو ديرما بيغمونتوزوم وقي يعني الهلاك بوغلام يكون قبل اد نبذو يعني اسقرضش الهلاكاكي انه حد نسل التقريراكي ود نسل ذا شوت الهلاكاكي. Il a ce qu'on appelle un xéroderma pigmentosum. C'est une maladie qui est génétique, héréditaire, donc liée à la mutation d'un gène qui fait qu'il a une intolérance complète aux UV, donc aux UV qui sont à l'extérieur et même aux ultraviolets qui passent au travers du verre de vitre et même à certains rayonnements émis par des néons ou des halogènes. D'accord, donc il ne peut pas du tout aller à la lumière du jour sous peine de développer dans l'enfance déjà des cancers de peau. Non, donc nous on ne peut pas se mettre dans la salle d'attente, donc dès qu'on arrive, ils nous mettent dans un local où il n'y a pas de lumière, la porte fermée pour les UV, les néons ils donnent du UV, même les vêtements, donc si on reste trop longtemps à l'extérieur, même les vêtements laissent passer les UV, à un moment donné ça se transforme en cancer en fait. Pour l'instant, on entend ici. Il aime bien jouer au foot, mais il ne peut jamais y aller sur le terrain. Alors on le ramène dans une salle pour jouer, et lui, il n'aime pas ça. Il préfère y aller jouer avec ses copains, mais je lui dis à chaque fois, tu peux pas y aller, parce qu'il y a le soleil, et puis à chaque fois, il pleure, parce qu'il a envie d'y aller. C'est une peau qui va être très très abîmée, c'est des cancers de peau, donc on a les basocellulaires, les spinocellulaires, et c'est des enfants qui peuvent développer aussi des mélanomes. Et donc les conséquences graves, c'est une espérance de vie très nettement réduite s'ils sont exposés quotidiennement à la lumière. مرحبا سيسون ثيكلت نظام متزرام سلام وقيد الهلاك راد نهضر في اللاس الساقين وكذا مثلا الدكتور محمد جودي سلام الهلاكاكي قارناس يعني زيرو ديرما بيغمونتوزوم نا ذا الهلاك بوغليم يكون دنسيان فهم ذا شوت الهلاكاكي وكا يتمثل الهلاكاكي يعني تعيشين ثم عيش تنسن وكذا مثلا الدكتور محمد جودي ولكن ان شاء الله هاد نسيه دنسكشم خيرا يموسناون خيرا وقد يقدشن ذو النار تعاون نضاغن يعني يقردان يقهل خنس الهلاكاكي ثم زواروث هاد السلمى في مثلا محمد. السلام عليكم وزلف الله. السلام عليكم مثلا نصار زلف الله سلام حماينا زولا مقرن وكذا تسولين وكسجدنا ان شاء الله ربي يداوي شفا ان شاء الله يموضنا كل يعني محمد امك تختارض الهلاكاكي دا شو كي جان تختارض الهلاكاكي نهضر في الاساساكي. اولا مثلا ناصر ذك مثلا رشيد يقدشني كي نانت غادي يخدم دوكا سميت لي فيديو كي يمسل هذا في تمثالتا كي نكزيرو ديرما بيغمونتوزوم يعني مرا الحقيون ثفاث بويطيش يعني استفك الهلاك خطر الهلاك يعني وراثي يزمر ذيلي استغفر الله سمحي يعني مثلا رشيد يسوي لي كرا تواشور تيكس عن الهلاك ديال تمورت الجزائر خاصة ثمنات تيزيوزو اعزازكا يعني ان شاء الله هذاك من الناس كيدنا يعني غد فكن امكارات عايشين يعني على الهلاكاكي خاطر الهلاكاكي ماشي ضد الطاسي تطاف يعني الهلاك الوراثي سيتي المالادي جينيتيك تصفض فرنسا لوروب الامريكان يعني سيون 4 مليون يعني الجهه الاسيا اللازي يعني نا الموين اوريون الشرق الاوسطي الا الطاسي قلنا اللي كغلبن يعني لوروب نا الامريكان الوالبيع يجان يعني نختار سميث الموضوع بوساكي ان شاء الله وذي لاندي ثمنات العزازكا يعني باب تواشول لو بسيكولوج نغاس الواي قلنا
نتذوك اللي اثمو عند الحاج يعني هذاك شمني كذا يعني غاد فكنا سميت غادني باللي تذوك لي كيك شمن دون كونتاكتو كذا مغربيه السناث ويعني ذواكين يغي جان نختار بالك الهلاكي باش نهضر في اللسان ان شاء الله. غادي نبدو يعني محمد مولا شغيليف يعني امك على كل حال تقريرين هو لا يهضر مليح في الهلاكاكي وذا شو تسوفرين يقول داناكي ولكن مازال مرض في كرا الاعراض كرا يعني المدنيين لي سيمبتوم يتمسن وقد هلكن الهلاكاكي. اولا يمكن لنا يعني ودي الهلاكاكي الهلاك الوراثي اقول من سن الجلد نسن يعني دي سعوكر الحساسيه ثم قرط إزمرة دي مورك هذي وغالي يعني لي بيسورين اسمو قرط رنويس عن هذي كو يعني تولد الجلد الني كو مليح السعون كرا يعني اغفلان يعني على ان ننسن يعني سيلي طرف يولي ثلاثة بوسميث بوطيج زمان سعون يعني كاتاراكت نا كيراتيت داخل بولن هذا سعوني كاتاراكت الطاس ساعات دي تروبل نورولوجيك يعني داخل بولغ دي فوا يزمر هذه الحق ويسلارا المخيس يعني هذه غال مشطوح الميكروسيفالي وممطون لي ريفلكسينس يعني ملي كيتحرك رابيدمون كاكي لي ريفلكسينس اذن قصن يزمر هذه الحق لا كومبليكاسيون يعني الكونسير يزمر هذه لي الكونسير يعني بوسميت بوكلم من الجلد كونسير دو لابو لا الكونسير داخل بولين الناس اون جينيرال مثلا نصر دونك هو دي تروبل نورولوجيك يعني كان اللي تروب بلاغ الناس ميكروسيفالي يزمر يسلارا وكي يعني ادفان لي سيمبتوم خاصه سكوس ميتسيلين يعني مشطوحين ثم قبل هذا الحق عامين هكا قال ديكوفري لو الدكتور يعني هذه لين كرا اللي طاشا كرا ريفذونا ديفانن ومن بعد لن كرا الهلاكات يعني إذا تاكل اللي طاشا كي لا كولور يعني اللون بوسميث بوغليم لا بوت في الدل يعني الدكتور هذه هو من بعد لن لي تيست ويا داك مثلا بور كونفيرمي لو دياغنوستيك باش هذا الهلاكه كي يعني توكوي بوسميث بوغلم راه كيتجن في ثلاث نيبوطيجات تلحق لا كومبليكاسيون كي الكونسير يعني مثل حق الامر كي الكونسير يعني واعر الحال سي بور سا لو كانوا تسير الحذر ذم قران لا كومبليكاسيون الكونسير جينيرالمون ليسبيرونس دو في نتا معيش تسيلي يعني طويله راه بنادم فاهم الا لي سيمبتوم كي نبغى نفهم محمد اسك تهضر يعني في الديزوردر جينيتيك يعني زعما الحال بالك تمطوط ماتيلين الحامل هذه لي ان سيرتان ديزوردر باش يعني اكروذنا سميتها دي فاس الهلاكاكي اسك الطبيب يزمر هذه فخ كان يعني مدي لال بمزوارو تفيقي دارك مثلا ناس باسكو كنا نخدم يعني لي زاناليز لي جان وكل يوعر يعني باش تخدم لي زاناليز لي جان كلش ولكن مرض يلول امزوارو يعني الا لو جين ميتي يعني الجان الني دي تاكل الهلاكاكي وتسيلي راح شريون الا قضي لي ثمطوط هذه لي ارواركاس فرصه يعني قليل ندار دفاع بنادم هذه سعول الهلاكاكي دونك سي كا طري رار يعني رار ما الا يعني ريون كان ثمطوط ناركاز ودي تفارق وخشيشني الا قضي لي يعني اليون للجان يعني هذه اللي ثمطوط ويضا ذي اللي سميت هذا مراد ملينا دادي وخشيشك انك يعني بروبابلومون يعني مرنا ثمطوط تغليس اللحم يعني 25% لا شونس باش دياس الدوزيام مني يسعى لها لكن سي بور سا دي فوا طبات والصين يعني قال الناس يعني حاجه ترواش ولا لقات تتحبسم يعني وخدم ثار سميث لا قال ثمطوطات صاليه وسنه تعود دريه باسكو تريسك يعني الا الريسك نعم محمد نسعى يعني يوث الله فيديو في الحقاق يعني اش كاع تيد باش هاد الهضره في الهلاكاكي وكي يعني كرا تواشولث
سحان الهلاكه كي دي لا فامي انسان كرا يقول مساكيت يعني مكتعانين المعاناه يتعانين كلاس ويعني ماشي الحاجه سهله غاد نسل اول نسن وادنو على الغور نغطى مزميري ولي طيج فغا لا تونو كنت فغا امين كيني غمزيونيو فغا نتحوش شطوح حالي رمضان اللي كان يغسوفوك شطوح بلا لقيت الدولان أغد خزارة كني أغفع ونكيا شطوح لا عمره 16 مسمار كي باغا دوان لاتيني بغي غنتفغمي قدامي بغي غنتحويس بغي غتدخل من داك ماشي بغي غتدخل من داك انا ندير نلعب بغي غنتحوس كاكيا يبغى كان نتفغم كوني نبغى نتفغم كاكي الشطوحه كون نولي نلعب مي قدامي خاطر نسمع غير الدولية طيب نتكو خام كنا نتغنى لو كنا نحوج لابتنا وكنا نبغى نلعب مكورد الميضو وني تبرني لحاجة غا عاون كنا قلق ذاكي غير ساتي سي البريزيدون دو لاسوسياسيون كولتورال المعدل الحاج ديال ساتين اقنع واحد الورشه هو كان انك ارتغاري يكرا بيض ازمر اسمي داوين ان بلوس انا الشاقي كذوالا وخام كان مساكي يتغيمان وتفانا ربعا ذي كوردان يزمر نتولي تافت نعرفني ولي طيش دونك خاخا خام وخام مساكين دونك كوني نوالا نطر نوالا شاقي مليح في ذوك 3 درسات معدل الحاج تبغى تبنو نخماور في فرايا كينيا ندير لعبنا ندير تكسن الخيق ثورة تيغاريو اما لي زوتوريتي تمورتنا اما غاداس اما المينيستير دو لا سوليداريتي اما لي زوتوريتي لوكال اما مشاب دار اما المير الدولين يقردناكيا يشبه ضرب يقول هذا كي تغوت تاكينا دروسي زنيلان وكيقارنس لي زونفون دو لا لون او فان اني دوالين اما دي مثلا اما لي زوتوريتي تنمير وكي كرا يعني المعاناة كرا لا سوفرونس نتواشول ثقي محمد يعني ماشي الحاجة سهلا نطلب ان شاء الله يعني لي زوتوريتي نايم ضبرن هذا يعني هذا سلاني ثغريه كيم ادي كان باللي مثلا مراد لونيس انت يهضر انت يكسعان لاسوسياسيون كيم مقرر يعني تذوك لي محدث الحاج انت يخدمن لا فيديو كي يشجعنا يعني المغاربيه ولكن ان شاء الله هذيك شمي كيدنا باش ادي في كتاموغلي ناس في تمثال ثقي محمد دادو غال غرغورك نروح كان يعني تيوث وتمثلنا مسا سي محمد تم جيث اين يعني تنفسيت يعني بسيكولوج نبغى هاد نهضر كي ديسا في كتاموغلي ناس امك يعني يقرداناكي تسوفرين بسيكولوجيكمون ماشي كان الحاجه خاطر تصفغنا راه مي كيتسلم دي لا فيديو ياكي مسا سي محمد السلام عليكم زول فلا مع السلامه ينما ولتما الو مسا الخير ولتما الخير مسا الخير عسلامه ينم يتسلط الله يسلمك هي سمعت تري بيان وي تري تري بيان يعطيكم الصحه دكتور بغا كان ادنس الدكتور يعني امك يقرداناكي امك يعني تسوفرين تنفسي تنسن بسيكولوجيكمون نزرا يعني نسلا اول يقرحن مليح مساكيت يعني وتصفغ نارا وتولي نارا ثفاث خاطر لو كان تفغن يزما الحال لهلاكاكي غادي يرنو بسيكولوجيكمون امك يعني تستيلي تنفسي تنسن الوغ باش كني على وليدي
Donc, je suis une conseillère d'orientation et psychologue scolaire. Donc l'accompagnement exactement qu'est-ce que ça veut dire? Alors un isolement d'abord, donc ils sont isolés. Parce qu'ils n'ont pas beaucoup d'espace, ils sont dans une seule chambre. Une frustration, une sorte de frustration ailleurs, parce que c'est pas facile à se nourrir de الجلود وتفغارا ولا قرا الجمل يفهم يوجد شي جاي البالي بلي ولا قرا في دي حاجه يطيش donc il subit une sorte de frustration. Déjà تستناين باش هذا شاقيني عايشين تعيشين شغل une sorte de perte de confiance en soi avec une mauvaise image de soi. Donc, quand ils se regardent dans la glace, ce n'est pas facile de se voir comme ça dans cette situation. Donc, عدم تقدير الذات parce que ça fait partie du côté psychologique, de l'image de soi. C'est ce qu'on appelle en psychologie l'image de soi. Donc, leur image, فوالا كان كمل تسقسي يعني يعني comment ça se répercute par rapport à la famille نسن يعني ملي تعيشين لا فامي نسن لا فريستراسيون قد هضرت في اللاس ونهنية الناس ذا قبل ناري ما نسن ما تولي يعني الحالة نسن ذي المري امك ثوا شو تعيشين الحالة ياكي. Vous dites justement, non seulement ils تعيشين une sorte de frustration, mais les parents c'est pas facile de soigner dans la situation. Donc les parents aussi subissent cette frustration. Un isolement, c'est pas ça. C'est comme s'il y a quelque chose, il y a un délit, il y a un crime qui est commis vis-à-vis de ses enfants. Donc, c'est pas facile. Et ça leur fait vraiment mal au point ils se retirent, ils sont intimidés par cette situation. Et je pense que c'est pas facile aux parents de voir leurs enfants condamnés dans une seule pièce. On a de la chaleur, on a de la lumière, de les voir accueillis dans des situations accueillies. Je pense que il faut les aider, il faut lancer un appel. Donc, on leur fait un accompagnement, mais aussi, on essaye de leur apporter un plus, mais je sais que c'est pas suffisant. L'école, docteur, on essaie de leur apporter un accompagnement. L'accompagnement, est-ce que tu vas à l'Qaraïa, Qaran, exactement, tu vas à l'Qaraïa. Donc, on a tout fait pour qu'ils rejoignent l'école. Donc, ça a une accessibilité à l'école. Ils sont transportés, ils ont un transport spécialisé. Et l'école, ils ont des moyens. Les moyens, ils sont au niveau de l'école. Donc, ils ont une classe, avec des rideaux. C'est vrai que ce n'est pas avec des filtres, mais on essaie de leur donner un maximum de moyens. Les enseignants se déplacent dans leur classe, donc ils sont considérés comme une classe à part entière. Ils ont un emploi du temps, ils bénéficient de devoirs, de composition. D'ailleurs, c'est de très bons élèves et ils ont un enseignement individualisé. C'est de très bons élèves, ils ont de très bons résultats. Malgré les défis, c'est des défis psychologiques. Ah oui, c'est un défi psychologique. Donc, qu'est-ce qu'on leur fait dans l'accompagnement? On essaye de leur faire garder toujours cette estime de soi. Donc, ils doivent lancer un défi pour cette maladie. Et quel que soit, on essaye de les construire. C'est la construction de leur personnalité. Donc, on essaye de les mettre à égalité avec d'autres enfants. On essaye de leur rendre cette estime de soi. C'est très important. Est-ce que c'est un accompagnement qu'on leur fait.
اسك المعاونه ياكي يعني تيلي يعني سي تو الموند كي سموبيليز نزمر ديني يعني مام الغاشي سموبيليش باش هذا يعاون ناخذ الدوله يتعاون نتولي نسلا يعني كواردانا كي مساكيت راه تشتكينا في لي توني راه تقارن ونزمير نفاغ خاطر ونسعى دي توني باش يعني نزمر اخذ حاز ثافات ناغي طيجنا. Exact. Après les tenues, monsieur. Donc, il n'y a pas, il y a les tenues au niveau de on a sollicité des personnes, les personnes nous a pratiquement les tenues donc ils ont grandi, ils ont 16 ans, ils ont 13 ans. Donc, ils ont grandi, et puis les gens se sont mobilisés. Il y a l'association des parents d'élèves, l'association des parents d'élèves qui s'est mobilisée avec la fédération d'Azazga, qui se sont mobilisés, ils ont offert ces moyens et on leur paye le transport. Et on les accompagne à l'école. Donc, je veux dire que la classe, on leur offre tous les moyens. Mais ça reste peu. Une tenue spéciale, des lunettes spéciales, peut-être des filtres. Est-ce que des moyens? Ils ont besoin de moyens. ذاك انا كمد سقسي غاسك يعني لان اسي دو بسيكولوج يعني كي سون فورمي الى قادرين باللي ماشي الحاجه يعني نيمبورت بالك البسيكولوج يزمر هذه يتباع يعني غورداناكي اسك il faut être formé pour faire face يعني الشيء كي نيمبورت كال بسيكولوج يزمر هذه قابل الحاله ياكي. Et pour ce moment, on travaille avec Filiane. Je suis la conseillère de la circonscription. Je suis formée en psychologie, mais peut-être il y a un clinicien, l'IBS, quelqu'un un clinicien qui vient. La formation, peut-être parce qu'il y a une situation interguinière. Des formations, des choses pour prendre en charge ces enfants d'une façon peut-être plus avancée. يعطيكم الصحة. نعم. يعطيكم الصحة مدام سي محمد تم جيت فوزات بسيكولوج كميد نشكرها تصل فاقد شاقين يفقد شظ بدينا خثان ميرتم ميدك شماضة كيدنا ادو غالا غير محمد دكتور محمد ديكلاني كيدي ديال البلاطو محمد سليض يعني ثم جيت سي محمد نتثالي بسيكولوج ذا شو زمر ضاغ دينا يعني فوالدنا خاصة كان ils ont pas été formés باش يعني قبلن الحلام ثاقين يعني الهلاك هاكي. يعني اولا سي اللي ثاني ميرثا مقراتي وتماثنا مسا سي محمد يعني فقد شاقيه في الجهداقيه في لي زيفوراقيه خاطر ماشي الحاجه سهلا يعني لاكومبانيومون الا يعني مالغري با لي مويا ولاش تساوي لا مقران ولكن ادنيني ثاني ميرث يثذوك لي يعني لي بارون ديلاف نطمناطي على السوقون يثذوك لي اثمو حمد الحاج يعني قلنا ندس لوينس مراد لونيس هذه الحاجه تم قراتها راه خدمن ولكن تاويل دائما حوايج انت خاطر ما مغور نورا شاكي ما مازال نداود الحاجه لا بروتيكسيون يعني راه حافظن وكتش مارا ثفتني لي زولتارفيولي بوسميث بوطيج يعني ماري مغورنا كذا هذا حوايج لي مويان دونك هني خدمن دان ابل يعني وين يزمرنا دي خدمه الحاجه يعني تيخدم يورا شاكي الا قاس نتاول قخام الا قاس نتاول يعني فرا بخام سي اون بريزون شارج كرونيك سخان بريزون شارج ماشي بيون ياس ناسين ثلاثه يعني وتحبس يعني يزمر الحل يعني الدوله بالك السعره لي مويان باش تقابل الحاله مثاقي ماشي تصي قلنا اللي يعني نقرروا السعر لي مويان السعر لي مويان اشو ثم كيدنا يعني نتشجع وتمثلنا مساسي محمد لكن نتشجع يعني تبراثين نتشجع وراه دي الحق للجواب يعني ان شاء الله استغيمينا مثيقيك شما ادسل المدنسي بران ادمس المدنسي داخل يعني
إلها يونت ولا ضرشني يعني ثلا الإرادة ثلا لا فولونتي باش هذا غرن الحمد لله يعني دو تري بون زيليف مرات والد كيون يعني المشاكل اللي كيسعى كل ماشي حاجة سهلة يبغى يغار وسي لكن لي ريزولطانس تعدن يعني إلها تشجع ديال الأمر كي نكون إن شاء الله سوغريمياكي ان شاء الله نطلب ربي هذه اللي كان مدنا كاكيرا يفكنا فوس يعني تواشول تام ثاكي باسكو كي كدنا مثلا دي بوين دو في بسيكولوجيك يعني يونس اللي يبنوا الثقه نسن يعني وتحسن ايمانسن يعني ايزولي توجه مدن يعني رولين في الناس ان الحاجه اللي وذي تعاون الحمد لله ولكن حوايج اكثر لي مويا ان شاء الله هاد السنوي زمن نخدم من الحاجات تخدم ان شاء الله باش هذا بنون ثقه كوراشاكي خاصه فرحه مليح ميسلي باللي يعني يا نون كومبانيون مول القرايه خدم ناس يعني تاويل باش هذا غرن من الاحسن تاويل هذه اللي يعني بيان سوفيستيكي واذا ديسلن بوتيتر لا كون ندير نقارن ندل اللي هني تخدم الحاجه قالها يعني كونترا سميت في لي رايون في الترافيولي تو سا يعني هذه اللي تسول ان شاء الله انا ولا شرا نخدم باذن الله ان شاء الله محمد ادنو غالو من بعد اين يعني ليفوليسيون الى ريسك الهلاكاكي ولكن من قبل هذا روحها الفرحه من القران مثل ذي لا فيديو يعني نسقعد داكي نوراتيد تواشول ثاقي يقهل كل هلاكاكي مثلا مسموره دلونيس داس الواي انت دوكلي المحدث الحاج انت يدي يعني ديكران ثغري باش كرا وين يبغان هذا يعاون يزمر يعني هذا يسول يتذوك لياكي سي مراد لونيس مس الخير السلام عليكم مازال فلاك يعطيك الصحة سي مراد ميدك شمال كيدنا اكيد نشكر الطاس وغادي نشكر اقدا شاكين على تخدم سي مراد يعني كتشيني يلزم واقيل سنعاود ان شاء الله هذا يتقارن ان شاء الله هادي غالي كيدنا غادي يسفهم وغادي يفك يعني ذا شو يعني يقول انا كي حواجن وما كيزما الحال وكذا غادي يتابعن وكذا غادي يعني يبغان هذا عاونن اما كيزما الحال هاد كونتاكتين مثلا مراد لونيس محمد ادنو غالي يعني في يعني امك الدياغنوستيك تهضرت الناض باللي يزما الحال الطبيب هذه ولي بالك اغلم من بقروض يعني بدل ناط لا شماديس امك هذه لي الدياغنوستيك يعني الدياغنوستيك جينيرالمون لو روبوز سور لا بيوبسي كذا شوث ادك يعني كانت خطيتها مشطاطه كيس بوهلم اسخدمت لي زاناليز لا دي ان باش تولد يعني ماذا الهلاك كي بوسميت ليكزيرو ديرما بيغمونتوسوما كي ناض الهلاك وايض يعني بار بيوبسي لا دي ان تخدم لا بيوبسي تخدم لاناليز لا دي ان سوا دوك لي سيمبتوم كي نهضر في الناس الاعراض هكا دانو تخدم لاناليز كونفيرمي ديال الدياغنوستيك هناك وهذا هو يقارن يغالد مثلا مراد لونيس سي مراد الزول تيكنت لنا نجمه الزول في الاول سبحان يجزم الخير يعني سي مراد كنتيني قليك قلنار يعني غتوالي ذا شو يقول ذناكي غا تعانين ماشي د الحاجه غيك سهلين يعني ذا شو زمرضا غدينيض ذا شو زمرضا غدينيض اسك يعني ثلا المعاونه بقذوذ لانه قاعد يدي تسن قارن نبغى نعيون اسك لا الصعوبات ذا شو زمرضا غدينيض سي مراد عندي نعطي زيتي تزوار الرجل في الاول اعطيكم الصحه مي درام ثمولين ونور شيكيا النار خاطر زاك فغير تصامير الحاجه مثلا راه شي قلنا كاع وانا كنت كي كان تيزوز مثلا سينا كي قلنا يشبه ضرب الدبريا لا شنو مدن بيع دي 7 سنين لا راه شي اين نبغوا نخدم مثلا دروس كنيسه لا ويتمكن من بعض أكو طويل نتفاهم في الهلاكة كذا شوف خاطر ضرب دينا الشيء خاصة كان في الغرسن تبدي في الدولة الغرسن مي توجور إلى الخصاص كما راه شاكي ثورة النام باقي سان ساكي ديو تخاف من كات شركات
زي قاسمين مزيد قداس سنتورا اخشي 16 سنه اخشي 13 سنه دونك حوايج ليسبونسيبل والشيعة انا ندير تكسن الخير دونك كنا لكم راه شاكين سنين عند الجيران ولا ماشي الحاله فينا الكذب وتكملنا لها كذا دونك نقرا التغري وجدود اما لي زوتوريتي تموت لنا هذا يدوني ولا يحنين وليس سورتو لي كونفينيزونير ونتنو فرا ميم با ندير بناوي سواء سي مراد نعم سمحي زعما ولا فاك انا دينا باللي تراد نخدم يعني الاسم انت دوك اللي غاكي يثلي ذاك تشيني داس الواي في لاسوسياسيون كولتورال محدث الحاجه نخدم التليفون ثاني يسد يعني دي تزرار راه توالين وكذا دي توالين زمرن ما بغانا نعاونن يعني غاد سيولن التليفوناكي فاك انا ديني غاولاكي ولا دوغالا في لي كومبينيزون يا مراد يعني لي كومبينيزون يا ذي فران سي الخارجي لقاتني داغا منا ذي الجزائر لات الجزائر ولاش في فرنسا كونتاكتي دوطر اسوسياسيون دي فرنسا وفي ميم دي فرنسا الخبر ديالي ركبنا ندير في ماريكان ندير قتلتي كوماند لا لازا كوماند واحد موا يدمينا دو موا طريق انت داونا لفرنسا باش تكشف تاع والله نموت في الجزائر لا نازا يدنا شحال الا نازا تاول ماشي اكزاكتومون اللي تاول واقي يعني اسك غليت مليح مراد غليت مليح جوستومون لا فورشيت اكزاكتومون شحال خدم كل يوم كي تيقرا ويقرا كونتر 4000 لا 5000 اورو ويقرا 6000 7000 دونك البري اكزاكت والله ما نزرف ميم دينا دي فرنسا لي اسوسياسيون زعما اكزاكتومون لو بري اكزاكت دونك كوني دولا هكا مال المؤمنات الى ولادي ولا رشاكير اسين داول لي كومبينيزون كاع فانا من لازم لي غوردان خاطر زعما راه كنا لي غوردان بغانا الوالد ساكت في الراس وكجال السيا لي غوردان يتفاكر الكير وتفاغنا رايوك مراد يعني وتفاغنا رايوك نعم كدا مناك دو تفاغنا رايوك صباح تفاغنا الصباح ما روحنا لاكور دي لا فورغونات كوفرا باش لي ريدو تنيا سي لي كومبينيزون يسان تيب شطوحين دونك سينا كي تروح لهذا كل سوغالند نعم دونك غنشتاقي بها مثلا مثلا فقشتنا ولا تناكل بغا نفرفر اللعبه كلنا مي كوردان صافي داروا دومون دينا راه كا سي با جيمي رابو راك ني دومون دينا ان مينيموم ساكي تفضل اللعب سي تو غنشتاقي كان وين يبغى يعاون مراد دام كيلاق اوندي سي ولا التليفون كيام هذا يزرب اللي خاصه كان يبغى يشجع يدير من هذا وظن يعني غير وردنا كاين هذا وظن ازن داغم نكون تورا مثلا صور فيديو مثلا دانيون يعني نيميرو تليفون لاسوسياسيون يا نيميرو تليفون بابس برا شاكير بلوس لو نيميرو كونت بابس برا شاكير ذاك دي مولت الجزائر ما دي فرنسا وين يبغي يلان دي فرنسا يبغي ديك الحاجه بيسيول سلك لادريس التليفون ديالي وين يدير الماكي نعم دونك كل كيدي اسمح لي كتكمل خاطر داك سي بورطو ما باقي الغنى ديال مرتبط في ديال لي تغريب ف هذا باش اسمو سنفلون الطريقه ولا ندير العقل التصي كما ندير لي تغرب سنين ثاني نرتلون تصطر يعني ذا الحاجه يكس فرح ان رد قرض مراد قوالاكي نكفورو كاين كيدنا باقي دي تموت امنا فورا سيواس نفلو اندر العبن اندر تكسن الخير با بروبليم باقي الظهر باش يدير دابا الحق تصوب على تساونا كوش ضربه الغاشيه با بروبليم على كل حال مي سورتو نسي سو دي كومبينيزو كيما يغرد لنا غير ديال الغربه نذكرك زدنا فهمتي داوي هو شاكي سي مراد بغاك انا كي نشكر زاكين هذه تظاهرة المغاربيه يعني اخذ شاكين يعني سي اون لوسون يوك ويكذا دي تبعا باللي الحمد لله لا نركازن ساعه الخير نقول نسن وبغانا نعاونن دونك يعني تيجمع ثم قرات صغورنا ذاكين اسي مراد وقدنا ثان ميرثيك في الهضره كاع
يعطيك الصحة، يعطيكم الصحة، بون كونتي. صحي مراد داكم يعطيك الصحة. دوغا محمد، يعني محمد انت ولي باللي الحمد لله يا دي جون كي سموبيليز لا العباد حتى كنسي الوقت نسن بغانا ذا عيونن خاصة كان يعني ماشي الحاجة هيك سهلا. ذا شو زمر ضغط نظام محمد؟ اولا سينا قمتنا مراد لونستان ميرثا مقرات يعني انت غادي يخدم الله فيديو كي روح ارتوا شو التاكي امشي ديالنا رشاكي يعني حوايجنا لعبن حوايجنا ذاك السن الخيق حوايجنا يعني اندار ملينا رشا من هني يعني ان شاء الله انك يعني لانه قاعد يديرن الخبر روسا ولا كيساول قمتنا مراد لونيس الحمد لله اين يعني الكومبينيزون يعني دو بروتيكسيون ماشي كدينا ناك لا نازا نكون لحكان هذا الخبر باللي يعني عندنا نازا لا نخدم لا برودكسيون كي يعني سو فورم دي لي توني دو بروتيكسيون كي لي كومبينيزون ولكن سيرتان مومون حبسنتن تورا ان شاء الله شارع نخدم اون فاي سي خاطر يهضر في لا نازا صح لا نازا نسيت يخدم لي كومبينيزون كي ولكن ان سيرتان مومون اللواريتي سحب سنت ونزرار يغر تولاد نخدم ان شاء الله اون بتيت ريشيرش هاد نقلب يعني مالات كرات كومبانيين كرا يعني لي زاسوسياسيون دي تمورا لوروب دي تمورا لازي اكس عن الهلاك ماكي نحوس يعني عندنا في كرا الخبر في لي كومبينيزون كي انواني الجهه الجابون ولي الجهه تايوان لا ماليزيا نسقسي يعني ثموسنا كي نستنوا كلي لعل عندنا في لي كومبينيزون ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله محمد. يعني نهضروا شويه في الدياغنوستيك كما كيزعم الحاله ديالي بهضرات باللي لقيتي لي بيوبسي باش هذا ولي لا دي ان اسك لما كاين ان ترانسفورماسيون ديس ولكن يعني نسلاد التقرير ثم جايتني دوك مزوارو ثناد باللي يزمع الحل هناك كي هذه يغال من بعد سي ان كونسير الله يستر ترى مرات نقص الحفاظ يعني لا بروتيكسيون تسيلي تساوي لا تسيلي اكسبوزيسيون يعني لي رايون الترافيولي لي رايون الترافيولي يعني زمرني هنا ردي فكني يعني الكونسير كي شغل لو ميلانوما كي c'est un cancer de peau le cancer بوغليم سي بور سا ثورا نهضر في لي توني دو بروتيكسيون كي باش بنادم يعني والحقاره المضره خاطر نولك راه لي فوتو يعني دي عندنا الهلاكه كي السؤال دواكي ثاني ساعه لا بروتيكسيون يعني شغل كومبينيزون تعاون زاد ولكن لي كومبينيزون كل ما تمر وقرد كل ما داوض الكومبينيزون مقرن دونك لا كومبليكاسيون تصاوب الكونسير يعني ان شاء الله ربي دليل نكون نديو ربي يشفيه والرشاقي ذكرنا محمد باللي يعني ثيمات تواشولتين ولا لا فيديو يقول داني يوم يقارني نيس وكذ صارا ثلاي كيد ناخذ التليفون الفرحه مقرن مسديه هي مزوز الزول في لا ما يما الزول في لا عسلامة ينم يعطيكم الصحة ما يدكش مضي كذا باش يعني غاد تحكوا شوية في الهلاكة كي يقمسن يعني يقمسن تواشلت ينم يانيس وكت صارا ذا شو يتعانين مزمر ضغط يعني كربة ولا أمدا هيك زاني بنان كيني قليت شوية سندح على طوار مليح ما زي قردنا نصفاري صباح حالا ما تمدي حالا ما يكفيقش نسا المويان يخصص مطاس نساولين يخصص كدينا يوعر فلاسن يوعر فلين كيني يوعر يغف لنا أما ما مزاد السنة ما بيكيني أمي كم كي يوعر فلام وكذا يعني ذاب تواشول ذا شو تحسوم اسك هيك ماشي تقارن أمل ما نسا شغل صغار أساسني نعم كيني ماشي تقارن تطلع جورنا ما تسعسن أتفقلني تبور فتقارن ما من المال نفسها شغل نكونوا نتفغارا سني قردان عليه ولا شغل نكونوا نتفغارا إذا شو سنتقارض إذا شو سنتقارض كيسني والزمير ما يطيج كي ربي يكون يدير كان كي ولا غالب ضرطنا أما من سامع مطن نغن شاسني هانتي إذا شو الطلب ثورة نسلا يعني يجمثنا مراد لونيس
يعني رد يقارب اللي نخدم المجهود دنا باش نعاون يعني يانيسو كثصاره ذا شو طلب امدا شو طلب الحاج وكتم زوار كاع لا كومبينيزون يا كاع تلاقات مليح خاطر كيما ديبلاسينا على كل وزمانه هذا الحاج يعني ضغط والله يعني ريسكي راني قلا سكعتنا على كل مي سي ريسكي تروحون على كل ثوره تروحون على كل اسك قارن مليح يعني تهضر ثم جايتني لا بسيكولوج تند باللي يعني الحمد لله قارن مليح خاطر الحاج العقاله كي الحمد لله قام بيان اسك يعني لا اللي موين الدوله تعاون بالك خاطر الدوله دينيه الاكاديميه كي على كل انسان باخذ من الحاج العالي يعني خدمنا سنين كلاس سبيسيال بروتيجي كي يعني مي سميت الفيكول مي شغل كي ما يبروتيجي راه مليح سليريدو كان كي ماشي بروتيجي راه مليح دونك على حسب الهضره انما الطلب لقات لا توني لا كومبينيزون هيك الطلب باش تسعون لا كومبينيزون يجي ند مثلا مراد لونيس يعني إلا قد تكموندين سي الامريكان يعني سي لا نازا اسك لن ويقاد يعني يدو سنه الغرم نمد باللي قلا نغذاكين بغا نعيون هكا ولا لا تسولن المؤمنين سيوتي مي مازال اذا شو الطلب يعني يقليك ذاكي ذي تزرار طلب مزوج ما الدوله يتعاون ديك السن هاي لا كومبينيزون هي يعني تكون شارج الدوله باش نزيد دعونا ثانيه ويقاد يعني ويقاد غيتابع ويقاد تسلن بالك بغانا ذعيونن ذا شوي لقد خذ من المؤمنين اكو وذي وني نوان الحاجه ان شاء الله غادي يعاون اسكي لقد يعني ادسي ولني لاسوسياسيون ياكيت دوك لي ياكي مقارن محدث الحاج الى قد سي الى قد سي ولني لاسوسياسيون ياكي محدث الحاج نعم ثاني لا لما الفيسبوك الا نيمو لاسوسياسيون الا نيمو بورغيزي بابا السن وين نوان الحاجه هذه عيون يعطيكم الصحة أيما أكيد نشكر غطاس في يعني في الهضورة كي في ومديني غادي عين ربي ودي ربي شكون إن شاء الله هي نيس وكد صارا ونتمنى إن شاء الله الخير أرزات أكيد نشكر غطاس هادو غير محمد يعني سليض يمسن يقردني ولا لا فيديو رد قار يعني يلاق لا كومبينيزون ياكي هذا تنافي يعني خاصة كانت لا شيط المعاونة يقول انا راه قارن مليح ولكن حواجن لا كومبينيزون يعني الكومبينيزون ياكين على توني ياكي باش تبغى نرفر اولا اسنيني اديفك ربي شفا يعني يورى شاقي يعني سيكد صارا واسديفك ربي الصبر يعني خاطر راه كيكدنا ماشي الحاجه سهلين يعني مر الصلدي وراويك اكديني نبغى نفاغ نبغى نلعب يعني شاك جورنا كل يوم اكدا هضر الهضره هذه ماشي الحاجه يكسهلن ان شاء الله سنيني يعني صحيتها في صفراقي نم ان شاء الله بنادم يعني ولا قرا سيرو حسيرم يلقى هذيك من لك ارزات ان شاء الله دائما الكوراج وممطون في الكومبينيزون يعني انت ثلاث تنسيستي طاسه في الكومبينيزون ياكي دو بروتيكسيون راهي حافظين في اللسن باش تدفغ ليبرمون تعاود تاقي لا نازا الا قد نسقسي مازال نخدم لا برودكسيون خاطر حبسنت وممطون يونادي الساول اللعيبه هذاك سنا في برا يعني اندلات لي زاسوسياسيون كسعى لها كما كي بارتو ديال اوروب نادي لازي نادي الامريكان باش دياوي المعلومات هذه ولي الامر قال لي كومبينيزون ان شاء الله ونسلان يعني غيمياكي نواضي ولا ديال اوروب ما يزمر هذا يخدم الحاجه ما يزمر هذا يخدم دياوي كرا المعلومات يعني غادي يشجع الايميل نتكبانين خدم لي كومبينيزون ياكي كاين لي زاسوسياسيون يقول حقا نوفل لي كومبينيزون ياكي باش يعني ما رفغنا دفغن بيان بروتيجي يعني خاطر ولا قرات نحزن لي زيل طرافيولي يعني مكي كدنيغ ثفاث بوطيج يعني باش وكتشمنا دير لي كومبليكاسيون الهلاكات
لي كونسيرتوشا ان شاء الله ربي تنعف ان شاء الله. اللهم امين. يعطيك الصحه محمد. اكيد شكرا غطاس راكنا ونديني باللي نتمني ان شاء الله يعني الخير يمس نيانيسوك الصارا، نتمنيوك الخير وكذلك هالكن سلهلكاكي يعني بوكليم يكون مقارن زيرو ديرما بيغمونتوزوم ماشي الحاجه يسهلن السلام يعني المعاناه تنسن السلام باللي يلاق لي تونياكي باش ادعونني ما نسن تفغن دونك كنتمني ان شاء الله يعني يمضبرن انت مرثنا غنا غاكذود وكادي بغانا ذي عاونن نسرد يعني نساس ذي تليفون لاسوسياسيون تذوكلي وكادي تعاونن ذوك النار وكادي هلكن لهلاكا. يعطيكم الصحه مثل ما كيدنا وندينا غير ثمن الاثنين ان شاء الله. وتشكر محمد ديال الاستوديو يقلاني كيدنا وندينا السلام عليكم ورحمه الله تنمرتنا.